فهميني برك يرحم والديك، ما عييتيش؟ ما كرهتيش؟ 7 حلقات كل يوم مور بعضهم، عيطوا لك تلعبي معاهم مثلا؟ والله كي تحفظي في السيناريو. نحي علينا، نحي علينا. كاين ماتش اليوم، ماتش ريال contre فيا ريال، ديري لنا ماتش. انا ما يهمني ni ريال ni فيا ريال تاعك، تهمني غير في ريال. شكون في ريال؟ في ريال خانو، سعاد خانو، وانا حفظتهم. او tellement تفرجتهم ولا عندي حق صغير يهضر غير بالسورية على بالك. نحي التلفزيون هذا حق ربي ما قعد له. اليوم غدوه راح ندقدق له جدو. خلاص راجل العزيز، داك حيبني ما زيدش نشوفهم، ما زيدش نشوف. ما تزيديش تشوفي، ديري الماتش. ها شوفي الماتش. والله حرام عليك، حرام. انا يا انا ما سويت لك شيء. انا يا انا ما سويت لك شيء. او هذا الخويه déjà. واحد هرب من السويره طاح في الخويه.